إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس لاكسيس للمبتدئين. إذا اليوم غادي نكملوا سلسلة الدروس ديالنا ديال لاكسيس، وغادي نشوفوا واحد الدرس مهم في لي فورمولير. إذا أول شيء كي ندخلوا لهذا الفورمولير اللي كنا كريناه في واحد الدرس اللي سميتو كومون ولا كريي ان فورمولير. دونك هاد الفورمولير اللي كنا كنا درنا فيه هاد لي بوطون، وكنا شفنا كيفاش اننا نافيغيو بهاد لي بوطون، وكيفاش نونجستريو، وكيفاش نزيدو دي نوفيل انجسترمون، وكيفاش نريشيرشيو. وهاد البوطون درناه بوغ فيرمي. دونك بالنسبه لنا هاد الفورمولير هذا فيه شي حوايج باغ اكزومبل ما عجبيناش، مثلا هاد لا باغ اللي كاينه لتحت اللي كنا درناهم سو فورم دو بوطون، هاد لي باغ دو نافيغاسيون. دونك بحال هادو تيزيدوا لنا enregistrement précédent, enregistrement suivant. دونك ها حنا ديجا درناهم سو فورم دو بوطون، ما نحتاجوش اننا يكون عندنا اون دوبل. دونك حنايا اول شيء غادي نحاولوا نحيدوا هاد لي بوطون هادو، وهاد لا باغ دو نافيغاسيون اللي في الجنب باغ اكزومبل، وغنشوفوا شنو ممكن اميليوريو في هاد الفورمولير. دونك اول شيء الا عقلتو كنا شفنا بان هاد الفورمولير كان ديتاشي لاكسيس، يعني كنا درنا بان هنايا كنا في هاد اوتر كان فيه نو وهنايا نو، دونك ورديناهم وي، ودرنا لافيشاج خلاه لنا بحال هكا، يعني لافيشاج ديال الفورمولير تيكون اتاشي لاكسيس. دونك اتاشي لاكسيس. دابا حاولنا نحيدوه نديتاشيوه من لاكسيس. علاش؟ على جوج د الحوايج. اول شيء باش نكريو واحد الجماليه مثلا في البروغرام ديالنا. الحاجه الثانيه هي اننا خصنا نبعدوا ليوتيليزاتور على هاد لي باز دوني ديالنا، لا البلايص اللي تيتسجلوا فيها لي دوني ديالنا اللي هما لي طابل. دونك كنا درنا كما قلنا، دخلنا اون مود كرياسيون وجينا لهاد الفانيتر فوق، تلقاو هنايا فورما، تنمشيو لاوتر وتنديرو فانيتر انديبوندونت، درنا لها وي. دونك باش تبقى تخرج لنا لا فانيتر انديبوندونت غنكزيكوتيو ونشوفو. دونك ها هي هكا، هادي سي اون فانيتر انديبوندونت لاكسيس. دونك الحاجه اللي ماشي مزيانه فيها هي انها واخا درنا اون فانيتر انديبوندونت، ليوتيليزاتور يقدر ياكسيدي لا طابل. باغ اكزومبل الا كليكا هنا دو فوا هو ممكن يدخل لا طابل ويسيزي في الفورمولير ديالو. دونك باش نحيدو هاد المساله هادي غادي نجيو عاوتاني المود كرياسيون وغادي نديرو فونيتر مودال. دونك فونيتر مودال غادي نردوها وي. دونك هنا ليوتيليزاتور ما عندوش القدره باش يدخل لي طابل ملي يكون داخل الفورمولير. دونك واخا يكليكي هنا ما غايبغيش يدخل لي طابل. دونك هذه من جهه اخرى غادي نجيو نشوفوا المساله ديال هاد لي باغ نافيغاسيون اللي لتحت. غادي نشوفوهم، غنمشيو مثلا توت، غنمشيو لهنا لي باغ ديفيلمون، بوطون فيرمي. الا بغينا نحيدو بوطون فيرمي ممكن نحيدوه، باغ اكزومبل نديرو لو نو. بوطون مين او ماكس ممكن نحيدوه. ديبلاسابل ممكن حتى هي نخليو الفانيتر ديالنا ستابل، ما نحركوهاش. دونك غادي نجيو لتحت، غادي نقلبو على بوطون بوات كونترول مينو ماكس، مود افيشاج ليماج، بوطون دو ديبلاسمون. هاد بوطون دو ديبلاسمون غادي نديرو له نو واعر. دونك بوطون دو ديبلاسمون، وغادي ناكتيفيو نديرو لافيشاج. ها هما كما تلاحظوا هو حيد لنا هاد لي بوطون دو ديبلاسمون اللي كاينين لتحت. دونك ها انتم كما تلاحظوا. الحاجه الثالثه اللي ممكن نشوفوها هي لو سيليكتور. شنو هو الدور ديالو؟ لو سيليكتور هو كي بيرمي دو سيليكسيوني واحد لونجسترمون. دونك علاش ممكن نعرفوه بهاد لا ميثود هادي؟ غادي نديرو مود كرياسيون وغادي نجيو هنايا الفورمولير، نديرو توت، غنمشيو الفورمولير. فورمولير هاد افيشاج باغ ديفو، كاينه فورمولير اونيك، ممكن نديرو لها فورمولير كونتيني.
دونك ونديرو افيشاج. دونك هنا الا لاحظتوا غادي افيشي ليا، نكبر شويه ليماج، غادي افيشي ليا شاك انغيسترومون بالفورمولير ديالو. دونك هنايا هاد لو سيليكتور هذا اللي كاين هنايا هو كي بيرمي دو سيليكسيوني هذاك لونغيسترومون. دونك بحال هذا فيه هاد الفلاش نوار، الا جيت لهنا كليكيت هنا هو سيليكسيوني هاد الدوزيام انغيسترومون انسي دو سويت. دونك هاد لا باغ دو اللي كاينه ولا هاد لو سيليكتور اللي في اليسار لو رول ديالو هو انه تيسيليكسيوني لي زونغيسترومون في لي فورمولير. دونك حنا ما عندنا علاش نديرو ان فورمولير اون كونتيني، دونك نخليوه ان فورمولير اونيك. دونك بقات لنا المساله ديال كما قلنا نحيدو هاد لو سيليكتور. دونك غادي نجيو هنا افيشي سيليكتور، غادي نديرو لو نون، وممكن نحيدو هاد البوطون فيرمي حتى هو نديرو له نون. بوطون مين اي ماكس نقدروا نخليوه، وديبلاسابل الى حيدناها. دونك اللي حيدنا ديبلاسابل ما يبقاش عندنا الحق اننا نديبلاسيو لا فانيتر، يعني خرجت لنا هنا غتبقى لنا هنا. دونك هنا ديبلاسابل هي باغ اكزومبل غنحركوها بحال هكا. دونك ها هي ما تتبغيش تتحرك، دونك ما كاينش باش تتحرك لهاد. دونك هذه هو هذا حيدنا البوطون فيرمي هذا حيت كليكينا عليه عاود رجع. دونك غنعاودو نردوه. دونك غادي نجيو لهنا boîte de contrôle, diviseur d'enregistrement, bouton de déplacement. دونك غادي نردوه هنا ونسجلو هذا ديالنا ونديرو افيشاج. دونك ها هو حيدنا هاد لو بوطون، يعني الا بغينا نفيرميوه نبقاو نفيرميوه من هنا. الا بغينا نحركو هذه ديالنا هي تتحرك. دونك الا بغينا الفورمولير، الا بغينا نكبروها ممكن اننا نفيكسيو حتى لا طاي ديالها. دونك هنا راه تتكبر لا طاي. باش نفيكسيو لا طاي غادي نجيو للمود كرياسيون. كنجيو لهنا ونشوفو هاد الدوت فenêtre مودال، فenêtre هذا اوتوريزي لي مود فورمولير، موزايك، اليني مود ليماج، لارجور، اوتو. دونك ممكن نجيو نديرو مثلا اوتو سونطري ردوها وي، ونديرو طاي اجوستي حتى هي فيها وي، لا طاي اجوستي نديرو فيها نون تا اكسيتيرا. دونك نسجلو هذا ديالنا ونديرو افيشاج. دونك ها هو الفورمولير تفيكسات لا طاي ديالو. دونك ها هو الفورمولير تفيكسات لا طاي ديالو، حيدنا هاد لي باغ خلينا غير لي بوطون. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا جزيلا على المتابعة.